هلك مطلعني حلو لو لا؟ طلعك حلو حلو حلو. واذا ما طلعتني حلو؟ هسه الله مساء. يحضرون والله يحضرون اذا ما لا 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 خلاص وعدنا طلعنا حلو، اذا ما طلعنا حلو يحضرونا، انا حضروني خلاص. Biliyorsun tabi çok sevdin, yanıma gelmelisin my baby. Maşallah 40.000 kere söyledim ah, barikat kurdum cana yollarına. Ne benimle ne de yarınlarıma, yandık baba sevda ocağında. Giden gider kalan kalır tabi yakmadı. هو السبراي للشعر، هو يحط على الباتي حتى يثبت على الباتي، خاف تطير على الباتي فيثبت على الباتي. عاش ايدك على الحلاقة هاي، بعد ما اجي احلق يمك. شنو هالحلو هذا؟ شنو هالحلو؟ الله يخليك، لا تتحارش ارجوك، لا تتحارش ارجوك. يعني تعرفون ليش زينت؟ لان الباكر عندي موعد مال اقامه، لازم ازين حتى اطلع حلو، حتى يقبلوني ما يعطوني رفض، حتى لما شفت الموظفة حلو صاك يقول لي هاك سنتين 3 سنوات 4. اليوم جيت يم نعيم صديقي القديم المعتق، لا جاب لي ماي لا جاب لي شاي وكل شيء ماكو، لا احترام لا مع العلم صار لي اعرفه اكثر من 4 سنوات 5 ماكو. لا والله حتى 6 ما دخلت تركيا. غريب ايش ويقوم مردنا. يعني شنو اروح؟ لا اروح؟ والله والله نعيم. طيب يلا طيب بس استنسخ لي ببلاش عشان اخذ مني مواعيد وهاي كلها ببلاش واروح. يلا خلاص في امان الله. ابو فاطمة الغالي، اي شيء تحتاجونه هنا باسطنبول اخلي لكم حسابه، ما انصحكم بلا احد يجي، ما لا احد يجي والله، لا احد يجي ولا اخلي لكم حسابه، لا احد يضيفه. bye bye. تعرفون ليش زينت؟ لان الباكر عندي موعد مال اقامه، لازم ازين حتى اطلع حلو، حتى يقبلوني ما يعطوني رفض، حتى لما شفت الموظفة حلو صاك يقول لي هاك سنتين 3 سنوات 4. اليوم جيت يم نعيم صديقي القديم المعتق، لا جاب لي ماي لا جاب لي شاي وكل شيء ماكو، لا احترام لا مع العلم صار لي اعرفه اكثر من 4 سنوات 5 ماكو. لا والله حتى 6 ما دخلت تركيا. غريب ايش ويقوم مردنا. يعني شنو اروح؟ لا اروح؟ والله والله نعيم. طيب يلا طيب بس استنسخ لي ببلاش عشان اخذ مني مواعيد وهاي كلها ببلاش واروح. يلا خلاص في امان الله. ابو فاطمة الغالي، اي شيء تحتاجونه هنا باسطنبول اخلي لكم حسابه، ما انصحكم بلا احد يجي، ما لا احد يجي والله، لا احد يجي ولا اخلي لكم حسابه، لا احد يضيفه. bye bye.